كتبت عليه؟ اي ايه. قمت تبكي. يعني صعبه انه انسان يجي قدام ناس ويشق قصيدتك ويقول لك انت مو شاعر. يعني صعبه طبعا. خصوصا يكون شاعر مرهف، يعني احساسه. رجعت قمت تبكي بالبيت، الله شاهد. قصيد انتقدني عادي، قل لي المفروض هاي مو حلوه، هذا كلام ما بيه صوره، هذا هيجي. قل لي لا تكتب شعر، بس مو انه صعبه قدام الناس. رجعت كتبت له قصيده تقول سدوا بوبهم للشاعر الشاب، ولكنهم بدوا مثل بمعاناة. أتعب على القصيدة وأسهر الليل وأطشر فكري خاطر أجمع أبيات. تنتقدون عاد وحقكم بهاي، الشعر ما يعيش إذا ماكو انتقادات. بعيدا عن شعر حاجوني بأسلوب، الحكي من لسانكم يطلع رصاصات. تشقون القصيدة بوجهك ليش وعليش عيوني وشلتوها دمار. قالوا مفرداتك بيهن عيوب، أدري شلون ألبسهن حجابات. الله. طعنوا شاعريته وقالوا تبوق، وعلي جبته بتعب ما جبته بوقات. أنا من أكتب غزل تحمر الأوراق، وعلى بياتي تحط قد فراشات. أنا من أصعد منصة تصيح لله، تحبن هواي تيكل ما تحلوات. وعلى منهجيكم وأترس روسكم شيب، لكن مو بيدي ما أحب الهجاءات. خلوق وحيل طيب واعشق اعداي، اللي راميني بسهم يرجع لوسام. حياك الله. بس انت هجيته هسه. ما قلت له شيء يعني وصلت بأدب، ما اعتقد يعني، لان ما نشرتها ولا. شنو السبب؟ ما حبيت تصير؟ انا هواي الاذون انا بحياتي، ف اتجنب هذا الشيء حتى بعيد عن الوسط انا وبعيد عن